السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في قناتي. إن شاء الله تكونوا كلكم بألف خير حبايبي أغلى متابعين. اليوم راح أقدم لكم كريم كراميل بدون بيض وبدون فرن بطريقة سهلة وسريعة، طعمها كثير طيب. ألذ كريم كراميل ممكن تعملوه بنفسكم بالبيت، ما بياخد وقت في التحضير. وفضلا وليس أمرا لا تنسوا الاشتراك في قناتي والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد، وعمل لايك للفيديو، ولا تشوفوا الطريقة رافقوني لمطبخي ونوروني بحضوركم. بالبداية راح أجهز صوص الكراميل. بضيف 3/4 الكوباية سكر بالكلاية وبحطها على الغاز على حرارة وسط من غير تحريك، ولما يبلش السكر يذوب راح حركهم لحد ما يذوب منيح ويتكرمل. هون عند الكالب اللي راح استخدمه، فيكم تستخدموا أي كالب متوفر عندكم، بوزع فيه صوص الكراميل بشكل متساوي. لخليط الكريم كراميل راح احتاج لتر حليب، كوباية حليب بودرة، علبة قشطة، 3 باكيتات كريم كراميل، باكيت كريم شانتيه. لتجهيز خليط الكريم كراميل بضيف الحليب بطنجرة وراح اضيف باقي المكونات واخلطهم منيح على البارد. بحط الطنجرة على الغاز مع استمرار التحريك لحد ما يغلي. لما نغلي الخليط بهالشكل بخليه لمدة دقيقتين، بعدها رح أكيمه عن الغاز. بعد ما جهزت الخليط بضيفه فوق طبقة الكراميل. بعد ما جهزتها بخليها تبرد بدرجة حرارة المطبخ. بدخل الكالب على الثلاجة لمدة 5 ساعات على الأقل أو لليلة كاملة. بعد مرور ليلة كاملة أطلعتها من الثلاجة بتكون بردت منيح وحوافها انفصلت عن الكالب، وراح أقلبها بصحن التقديم.
هون عندي حلى كريم كراميل بعد ما جهزته زي ما انتم شايفين ما شاء الله شكله حلو وطعمه أحلى. الوصفة كثير طيبة ولذيذة وسهلة وسريعة ما بتاخد وقت في التحضير. إن شاء الله تجربوها وتحبوها. إذا عجبتكم وصفتي وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة بالاشتراك فيها وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم إشعار بوصفاتي وعمل لايك وشير للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.